بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. My skin is black. That's my second identity. I love my black skin. I don't apologize for it. I love it, everything about it, because Allah made me that way. هو الذي يساويكم في الأرحام كيف يشاء. It's Allah who created